السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلبة الصف الثاني الثانوي، النهاردة إن شاء الله هنحل بوكلت نهائي كامل شامل على الباب الثالث. تحضر معانا الكتاب صفحة 59 كتاب الامتحان، ونبدأ بأول سؤال معانا. أي من هذه الجزيئات تحتوي على 6 إلكترونات ارتباط؟ خد بالك بيقول لك 6 إلكترونات وليس 6 أزواج. فأنا لو عملت الاس اف 6 اللي هي الرقم دي مثلا، تبقى الكبريت وحواليها 6 ذرات فلور كده، وكل رابطة من دول بزوج إلكترونات، وأنا عندي كده 6 روابط، يبقى أنا عندي 6 أزواج إلكترونات، يعني عندي 12 إلكترون، يبقى الاختيار ده ما يجيش. طيب NCl3 ذرة النيتروجين في النص ومرتبطة ب3 كلور، يعني واحدة Cl من هنا واحدة Cl واحدة Cl. الرابطة من دي بزوج إلكترونات، يبقى أنا عندي 3 أزواج إلكترونات، يعني عندي 6 إلكترونات، يبقى الاختيار رقم سي هو الصحيح. أي من المركبات الآتية يستحيل تفسير تركيبها الصحيح بدون الأوربيتالات المهجنة؟ احنا اخترنا المثال. طب ليه ما اخترتش دول؟ لأن أنا ما درستش من الأمثلة دي غير مثال المثال، رغم ان النشادر والمية فيهم تهجين، بس أنا ما درستش غير المثال. فلما اقول لك ان الميثان CH4 ما اقدرش افسر تركيبه الا بدراسة التهجين طبعا، لاننا لما جينا بصينا لقينا الكربون عامل 4 روابط، وكل رابطة عشان تتكون محتاجة الكترون مفرد، يعني لازم يكون عنده 4 الكترون مفرد. لما جينا وزعنا الكربون بطريقة هوند كانت 1s2 2s2 وبعدين 2p فيها 2 الكترون بس مفرد، يعني ما يقدرش يعمل غير رابطتين. لكن الميثان الكربون فيه عامل 4 روابط، لذلك لجأنا لفكرة أو نظرية التهجين. عشان كده جزيء الميثان هو اللي معرفناش نفسره إلا بالتهجين. أيا من هذه الروابط تعتبر أكثر قطبية؟ مديني نيتروجين مع أنتيمون، نيتروجين مع فوسفور، نيتروجين مع زرنيخ، نيتروجين مع بيزموت. أنا كل اللي هعمله هشوف فرق السالبية في كل مركب من دول، أو في كل عنصر، او بين كل عنصرين من دول. الفرق السلبية الاكبر هو اللي هيبقى اكثر قطبية. فانا لما اشوف النيتروجين اعلى حاجة 3 بتاع اعلى عنصر موجود في الجدول اللي قدامي ده، واقل واحد سالبية فيهم اللي هو البيزموت بي اي 1.8، عشان كده يبقى الفرق بينهم كبير، لذلك هختار النيتروجين مع مين؟ مع البيزموت، اللي هو الاختيار رقم ايه. الرابطة بين الفلور والاكسجين، ما يجي يرتبط الاكسجين مع الفلور عشان يدينا فلوريد الأكسجين. الرابطة بين الفلور والأكسجين رابطة ضعيفة نسبيا. ليه طيب؟ قوة التنافر بين أزواج الإلكترونات الحرة في ذرة كل منهم. إن الفلور عنده أو هيبقى عنده 3 أزواج حرة، والأكسجين هيبقى عنده زوجين حرين، لأن عامل رابطة تانية من الناحية التانية مع الفلور. أزواج الحرة دي عاملة كثافة إلكترونية كتيرة، مجال سالب كبير، وهنا عامله كثافه الكترونيه كبيره، مجال سالب كبير او قوي، فيبقى في بينهم تنافر عالي. رغم ان الفلور بيحمل شحنه سالبه جزئيه والاكسجين موجبه جزئيه، بس الالكترونات الحره بتتنافر مع بعضها، فبتضعف الرابطه اللي موجوده بين الاكسجين والفلور. عشان كده الاختيار رقم ألف هو الصح. لكن لما يقول لي كبر نصف القطر الذري للاكسجين، لا، نصف القطر الذري للاكسجين مش كبير، صغير. ارتفاع السلبيه الكهربيه للفلور ده المفروض لما السلبيه تزيد تقوي الرابطه. الارتباط الايوني بينهما لا، ده ارتباط تساهمي، لان ده لا فلز وده لا فلز. ما الايون الذي يصعب وجوده في الطبيعه؟ ايون الليثيوم الموجب، الفلور السالب، الحديد الثنائي الموجب، النيون السالب. طبعا هي الايونات كلها لا توجد اصلا حره في الطبيعه اصلا، بس هو يقصد حاجه معينه، يقصد الايون بتاع النيون على اساس انه عنصر خامل، ما اقدرش اعمل منه اصلا بشكل طبيعي وشكل من غير ما اطبق ظروف قاسيه. ما اقدرش اعمل منه ايونات سالبه او حتى موجبه، لان المستوى الاخير بتاعه بيبقى مكتمل بالالكترونات. فالايون بتاع النيون هو الذي يصعب وجوده في الطبيعه، رغم ان انا ما بلاقيش اصلا ايونات حره في الطبيعه. ما الاختيار المعبر عن التدرج التصاعدي في الزوايا بين الروابط في هذه المركبات؟ طبعا المركبات دي موجودة في الكتاب، يعني لو امتحان اوبن بوك يبقى هتعرف تجيب الزوايا. يعني في المية 105 الزاوية، وفي ثاني اكسيد الكربون 180، وفي الفلور فلوريد البورون 120. طبعا ده مش ترتيب تصاعدي ولا حاجة، 105 180 120 يعني زيد ويقل. لو جيت على الميثان 109.5،
طيب وفلوريد البورون 120. طب والنشادر 107، برضه مفيش ترتيب تصاعدي، بنتلخبط. طب لو جيت على ده، النشادر 107، الميثان 109.5، ثاني اكسيد الكربون 180، هنا في ترتيب تصاعدي، يبقى الاختيار رقم سي هو الاختيار الصحيح. في جزيء CH2 ترتبط ذرة الكربون المركزية، الكربون ذرة مركزية، مع ذرتين كبريت. هنا في ذرتين، ذرة كبريت وهنا في ذرة كبريت. ترتبط ذرة الكربون المركزية مع ذرتي الكبريت برابطة سيجما، رابطة سيجما أخرى باي، رابطتين سيجما، رابطتين باي. طب ونعرف ازاي؟ انا ما خدتش غير سيجما وباي غير في الميثان والايثين والايثاين، ما خدتش غير هنا يعني. لكن كبريتيد الكربون او CH2 ما خدتش عنه حاجه. هو عايزك تعمم حاجه، انك لو لقيت الكربون عامل رابطه ثنائيه يبقى على طول واحده منهم باي والتانيه سيجما. طب لو لقيت الكربون في اي مركب بقى، مش في المركبات العضويه اللي احنا خدناها، طب لو لقيت الكربون عامل رابطه ثلاثيه تعرف على طول ان واحده سيجما واتنين باي. طب لو لقيت الكربون عامل رابطه بس احاديه او روابط احاديه تعرف ان كلها سيجما. بس عايزك تعمم الفكره دي. يبقى اذا رابطه سيجما ورابطه باي اللي هو الاختيار رقم بي. ايا من الاختيارات الاتيه تعتبر صحيحه. الجزيء ثاني اكسيد الكبريت عدد الالكترونات الحره 2. عدد الالكترونات، خد بالك مش ازواج، هنا بقول لك الكترونات. عدد الالكترونات الحره 2 ماشي، لكن ما عندوش 6 الكترونات ارتباط. شكله زاوي بس ما عندوش 6 ارتباط، هو عنده 2 ارتباط. البي اف 3 عنده عدد الكترونات حره، لا ما عندوش الكترونات حره خالص. البي اف 3 عباره عن ذره بورون عامل 3 روابط مع 3 ذرات فلور وما فيش اي الكترونات حره، يبقى دي برضو ما يمشيش. النشادر عنده زوج حر من الالكترونات، بس هنا بيقول لي 1 الكترون، ما عندناش احنا الكترون، عنده 2 الكترون حر، يبقى اذا ما يمشيش الاختيار رقم سي. H2S عنده 4 الكترونات حرة و4 الكترونات ارتباط. طب ما تيجي نشوف. H2S عبارة عن S في النص وH من هنا وH من هنا. ذرة الكبريت عندها زوجين هنا حر، كده عندي الكترون 2 3 4، عندي 4 ارتباط، زوجين ارتباط يعني 4 الكترونات ارتباط. وعندي زوج حر وزوج حر يعني زوجين حر، يعني عندي 4 الكترونات حر، يبقى 4 حر 4 ارتباط. والشكل برضو هيبقى زاوي عشان عنده الكترونات حر، يبقى الاختيار رقم دي او د هو الصح. ما عدد الالكترونات المفردة في نموذج لويس النقطي لذرة الكبريت؟ ذرة الكبريت انا عارف اللي هو عدد الذر 16، توزيعها 1s2 2s2 2b6 3s2 3b4، ده التوزيع بتاع الذر. انا عشان اعرف الالكترونات المفردة، طبعا المفرد مش هيبقى غير في المستويات الاخيرة، لازم اعمل بهند. طب اس فيه 2 الكترون يعني مليان ما فيهوش مفرد. البي بقى، البي عبارة عن 3 اوربيتال، 3 اوربيتال فيهم 4 الكترون، يعني هنا 1 2 3، الرابع يزدوج، يبقى عندي كام الكترون مفرد؟ عندي 2. يبقى الاختيار رقم سي هو اللي يعبر عن الاختيار الصحيح. تبعا للنظرية الالكترونية التكافل هي نظرية الثمانيات، فإن عنصر الفسفور يكون غالبا الأيون البي موجب 3 ولا البي سالب 3 ولا البي 5 موجب ولا البي 5 سالب. الفوسفور أصلا في المجموعة الخمسة، يعني عنده أساسا 5 إلكترون في غلاف التكافل ناقص له كام عشان يبقى 8؟ ناقص له 3، يعني المفروض طبقا للنظرية دي بيكتسب، ولما يكتسب هيبقى سالب، يبقى هيكتسب كام؟ هيكتسب 3، بس مش اكتساب زي ما هو مفهوم ان ياخد الالكترونات عنده، لا اكتساب يعني يعتبر مشاركة، يعني بيشارك ب3 الكترون عشان يجي له من ذرات تانية 3 الكترون يبقى عنده 8، يبقى المفروض بيكون بي 3. لان في مركبات ممكن يكون موجب، في مركبات ممكن يكون سالب حسب السلبية الكهربية بتاعته وبتاعة العنصر الثاني. الرابطة الأيونية تنشأ من كاتيون، كاتيون يعني أيون موجب، مصدره لا فلز، لا طبعا الكاتيون بيجي من الفلز. تنشأ بين فلز صحيح، حجمه الذري كبير مظبوط، ولا فلز ماشي ميله الكترون كبير، يبقى الاختيار ده صح، لأن الرابطة الأيونية تنشأ بين فلز ولا فلز. الفلز معروف إن حجمه كبير وميله صغير وسلبيته صغيرة، واللا فلز معروف إن حجم الذر صغير وميله الكترون كبير وسلبيته الكهربية كبير، يبقى الاختيار رقم ده. أيا من إلكترونات الأوربيتالات التالية في الكربون
لا تشترك في تكوين الرابطة C مع C في جزيء الإيثان. أساسا الكربون العدد الذري 6، عدد الذري 6 يعني توزيع 1s2 2s2 2b2. ف 1s2 ده المستوى الرئيسي الأول أصلا ما بيشتركش في تكوين الرابط في أي جزيء، مش بس في الإيثان، مش في C2s6. فالالكترونات الداخليه بتاعه المستويات الداخليه اصلا مش بتخش في تكوين روابط، اللي بيخش في تكوين روابط الالكترونات بتاعه المستوى الثاني اللي هو 2s و 2b. عشان كده هنختار على طول واحنا مغمضين 1s ما بيخشش في تكوين روابط لا في الإيثان ولا في غيره. ما نوع التهجين الحادث في ذره الكربون في المركب ده؟ بص معايا، احنا اتفقنا وهنقول تاني ونعيد ان الكربون لو عامله روابط احاديه كلها، ايا كان المركب بقى فيه 50 60 70 كربون ولا فيه مركب عناصر تانية او غيره، هيبقى التهجين على طول sp3. اذا كان الكربون عامل من ضمن الروابط بتاعته روابط ثنائيه مع اي عنصر، مش شرط مع الكربون التاني، روابط مع كبريت مع نيتروجين مع اي حد، هنعتبر على طول التهجين بتاعه sp2. طيب لو الكربون عنده من ضمن الروابط بتاعته رابطه ثلاثيه، على طول وانا مغمض هيبقى التهجين بتاعه اس بي، ايا كان المركب ايا كان العناصر المرتبطه مع الكربون، يبقى اس بي 3 لو الكربون كل روابطه احاديه، اس بي 2 ده نوع التهجين لو الكربون الروابط بتاعته ثنائيه، اس بي 3 اس بي بس لو الكربون الرابطه بتاعته ثلاثيه. وهينطبق على الروابط الاحاديه اللي اتقال عن ميثان، يعني هيبقى الروابط كلها سيجما، هتبقى الزاويه 109. وهنا هيتقال عليه اللي اتقال على الايثين، هيبقى الزاويه 120 وهتبقى واحده سيجما واحده باي. وهنا هيتقال عليه اللي اتقال على الايثاين او الاستيلين، هتبقى الشكل خطي وهتبقى الزاويه 180 درجه وهيبقى واحده سيجما واثنين باي. يبقى اذا اول ما الاقي ان في رابطه ثلاثيه هنا اعرف ان التهجين اس بي. امامك مركبين من المركبات العضويه الشهيره، ايا من الاختيارات الاتيه تعبر عن احتماليه ارتباط جزيئات كل منهما مع بعضهما بروابط هيدروجينيه. مديني كحول، عرفت ازاي ان ده كحول فيه او اتش اهي. مدينا حمض، عرفت ازاي ان فيه سي او اتش. ايا من الاحتمالات الاتيه تعبر عن ارتباط او احتماليه ارتباط جزيئات كل منهما مع بعضهما، يعني ده مع بعضه مع جزيئات تانية من نفس النوع وده مع جزيئات حمض تاني بروابط هيدروجينيه. انا على طول برضو وانا مغمض طالما المركب فيه او اتش على طول هيعمل رابطه هيدروجينيه، المركب فيه او اتش على طول هيعمل رابطه هيدروجينيه، يبقى الاثنين هيعملوا روابط هيدروجينيه. يبقى الاختيار رقم ايه؟ اي مركب فيه او مرتبط باتش برابطه تساهميه بالمنظر ده، على طول زي الميه زي الكحول زي الحمض زي السكر، كل ده فيه روابط هيدروجينيه. ايا من الاختيارات الاتيه توضح عدد كل نوع من الروابط التساهميه في جزيء H3PO4، علما بان عدد تأكسد الفوسفور في هذا المركب موجب 5. موجب 5 يعني هنا مشارك ب5 الكترونات، والالكترونات بعدت عنه عشان كده تكون عليه شحنه موجبه. H3PO4 عامل ازاي؟ عباره عن ذره فوسفور عندها 5 الكترون في غلاف التكافؤ كده، و4 ذرات اكسجين 1 2 3 4. ذرة الأكسجين دي عندها 6 إلكترون في غلاف التكافؤ كده، ودي عندها 6 ودي عندها 6. شاركت بده مع الفوسفور وعملت ربط، شاركت بده مع الفوسفور وعملت ربط، وشاركت هنا مع الفوسفور وعملت ربط. الأكسجين دي عندها برضو 6 إلكترون عاملة رابطة ثنائية هنا مع الفوسفور، يبقى الفوسفور كده عامل 5 روابط. دي ناقصها رابطة عشان تكمل ثماني فارتبطت بهيدروجين، ودي كمان ارتبطت بهيدروجين، ودي كمان ارتبطت بهيدروجين. ادي شكل جزيء الفوسفور. اي من الاختيارات الاتيه توضح عدد كل نوع من الروابط التساهميه في جزيء الفوسفور. الفوسفور عامل رابطه ثنائيه مع الاكسجين، ايوه عامل رابطه واحده ثنائيه. الفوسفور عامل رابطه احاديه مع الاكسجين، عامل 3 روابط اهم احاديه، يبقى يا اما دي يا اما دي، بس احنا اخترنا دي او دي، يبقى الاختيار رقم سي وانا مغمض. الفوسفور عامل رابطه ثنائيه، الفوسفور عامل 3 روابط احاديه، الاكسجين مع الهيدروجين 3 روابط، ادي او اتش وادي او اتش وادي او اتش. ايا من هذه الاختيارات تتضمن زوج مركبات او ايونات يحتوي على روابط تساهميه وتناسقيه. اولا الايون الموجب زي بي اتش 4 و اتش 3 او
وان اتش 4 موجب، ده على طول فيهم روابط تناسقيه. وبما ان البي والاتش لا فلزات ففيهم روابط تساهميه، الاو والاتش لا فلزات ففي بينهم روابط تساهميه، يبقى الاختيار رقم بي. عرفت ازاي تاني؟ لا فلز مع لا فلز، لا فلز مع لا فلز، يبقى في روابط تساهميه. طب التناسقيه، التناسقيه في الغالب او الامثله اللي عليا بتعمل ايونات موجبه، والايونات الموجبه اللي عليا محدوده، زي الفوسفين بي اتش 4 فوسفونيوم، وزي الامونيوم اتش 3 او موجب، وزي الارزينيوم AsH4 موجب، وهكذا. الشكل المقابل يعبر عن ترتيب الايونات في احدى الشبكات البلوريه. محدش بيعمل شكل شبكي بلوري بالمنظر ده غير مركب ايوني. ما الاحتمال المتوقع لمقدار الفرق في السالبيه الكهربيه بين الانيون والكاتيون؟ على طول 2.1. ازاي؟ طالما مركب ايوني يبقى لازم يكون الفرق اكبر من 1.7. مفيش حد فيهم اكبر من 1.7 غير رقم دي. يمكن تطبيق نظرية رابطة التكافؤ على ارتباط الحادث في جزيء BeF2. طيب بالنسبة لكي بي ار ما ينفعش ليه؟ كي بي ار مركب ايوني، يبقى اذا برضه ما جبناش سيرته، لان نظرية رابطة التكافؤ بتتكون على مركبات تساهمية. BeF2 ايوه، قالت نظرية رابطة التكافؤ ان يحصل تداخل بين الاوربيتال بتاع البريليوم، اللي هو مين؟ البريليوم اصلا عدد الذري 4، 1s2 2s2. الالكترونات بتاعة الاس بتتداخل مع الاوربيتال اللي هو بيزد بتاع الفلور ويعمل رابطة مع التاني، مع الاف التاني. رغم ان في الحقيقة ان فلوريد البريليوم اصلا في تهجين، يعني برضو ده في تهجين، لان لازم يحصل اثارة من الالكترونين اللي موجودين في الاس، واحد يطلع في البي عشان يبقى عندي الكترونات مفردة، عشان بعد كده الالكترونات المفردة دي اللي هتعمل روابط. بس احنا بنختار في حدود ما موجود في المنهج اللي عندي. الكربون والهيدروجين رابطة التكافؤ ما فسرتش التهجين اللي فيه. بروميد البوتاسيوم مركب ايوني، يبقى ما قداميش غير الاختيار ده، لو ان ده فيه كلام كتير يعني. فيما يتشابه جزيء كل من الامونيا والميه، الامونيا اللي هو NH3 والميه اللي هو H2O. اشوف الاختيارات، هل هتحتاج الاختيارات اخش في اشكال لويس والكلام ده ولا لا؟ قيمة الزوايا بين الروابط، لا ما بيتشابهوش. الزاوية في النشادر 107 وفي المية 104.5 أو 105. عدد الذرات في الجزيء هنا 4 ذرات لكن هنا 3، يبقى ما يتشابهوش. نوع الارتباط التساهمي بين الذرات، أيوة طبعا ده هنا بين ال N وال H رابطة تساهمية، وبين ال O وال H في رابطة تساهمية. يعني الاختيار رقم ج مش محتاج أفسر أكتر من كده. يتفاعل العنصر X، حلو، العنصر X مع حمض الهيدروكلوريك HCl المخفف مكونا الملح واي وتصاعد الهيدروجين، يعني اكس دخل مكان الهيدروجين وادانا HCl وطلع الهيدروجين. ما نوع الترابط في كل من العنصر اكس والملح واي؟ العنصر اكس مش هيخش مكان الهيدروجين ويطرده الا لو كان فلز وفلز نشط كمان، وطالما العنصر اكس ده فلز على طول يبقى الرابطه فلزيه، يبقى نوع الترابط في العنصر اكس رابطه فلزيه، يبقى الاختيار لإما ب لإما ج. ونوع الترابط في الملح XL فلز، هيرتبط مع CL لا فلز من المجموعة السبعة من الهالوجينات، وده فلز نشط، يعني فرق السلبية هيبقى أكبر من 1.7، يعني هتبقى الرابطة أيونية، يبقى ما قداميش غير الاختيار رقم ب. أي من الاختيارات الآتية تعبر عن الجزيء الموضح بالشكل المقابل؟ الرابطة NH غير قطبية، الرابطة بين النيتروجين والهيدروجين لا رابطة قطبية. ليه يا عم؟ قال لي النيتروجين سالبيته كام؟ 3، الهيدروجين 2.1، فرقهم 9، يعني أكبر من 4، وأقل من 1.7، يبقى الرابطة قطبية، يبقى الاختيار ده ما ينفعش. كل الذرات العناصر المكونة للجزيء تطبق عليها قاعدة الثمانيات. لو احنا عملنا توزيع الالكترونات حوالين كل ذرة تلاقي الكلور بيكمل 8، الكربون بيكمل 8، الأكسجين بيكمل 8، النيتروجين بيكمل 8، الهيدروجين بيكمل 2، ما بيكملش 8. لا يحتوي الجزيء على رابطة نقية، طبعا ده جزيء مركب مفيش روابط نقية. وحد يقول لي ما بين السي والسي رابطة نقية؟ فرق السالبية بين السي والسي 0، بس الأكسجين هنا بيلعب دور في استقطاب الشحنات. الشحنة السالبة هنا تبقى كثافتها عالية، فبتطرد الشحنة السالبة بتاعت الرابطة دي ناحية الكربون دي،
وبالتالي بيبقى فيه شيء من القطبية في هذه الرابطة. فالاختيار رقم ج هو الأدق. رغم الاختيار ب فيه كلام، هو كل واحد منهم بيكون 8 ما عدا الأكسجين. طب ما نظرية الثمانيات استبعدت أصلا الهيدروجين، يعني النظرية أصلا صحيحة على هذا المركب. أكمل العبارة الآتية بما يناسبها من الرموز WZYX. مين WZYX؟ W ده زوج إلكترونات حر، وZ زوج إلكترونات حر، وY زوج إلكترونات حر، وX ده زوج ارتباط ما بين الفلور والهيدروجين. فبيقول لي يكون التنافر بين الزوج X والزوج مين أقل من الزوج مين والزوج مين. يعني الزوجين دول هيبقى فيهم التنافر بينهم أقوى من التنافر اللي هنا. يبقى أكيد لازم تكون أزواج حر. التنافر بين الأزواج الحرة أقوى ما يكون. يعني الزوج Z والزوج W، يعني ممكن نحط هنا Z وهنا W، دي الأزواج اللي يكون التنافر بينها أكبر ما يمكن. أكبر من مين؟ أكبر من التنافر اللي موجود بين الزوج الحر وزوج الارتباط. طبعا عندي زوج حر اللي هو Y وزوج الارتباط اللي هو X. يبقى X مكتوبة، يبقى أنا هكتب هنا Y اللي هو زوج حر. ارسم تكوين جزيء الألمنيوم. لو أنت عرفت تكوين ثالث فلوريد البورون هتعمل نفس الكلام بتاع الألمنيوم. الألمنيوم في المجموعة الثالثة يعني عندها 3 إلكترون، 1 2 3، مرتبطة ب3 كلور Cl وCl وCl. الكلور عنده 7 إلكترون في غلاف التكافؤ، وادي السابع عامل زوج ارتباط هنا. والكلور ده نفس الكلام عامل زوج ارتباط مع الألمنيوم اللي في النص. والكلور ده نفس الكلام عامل زوج ارتباط مع الألمنيوم اللي في النص. وادي الشكل بتاع لويس بتاع كلوريد الألمنيوم، موضحا عليه توزيع النقط لأزواج الكترونات التكافؤ. طبعا هنا الألمنيوم عنده 3 ارتباط، 3 أزواج ارتباط، يعني عنده 6 إلكترونات ارتباط. كل ذرة كلور عندها 3 أزواج حرة وزوج ارتباط، 3 أزواج حرة وزوج ارتباط، 3 أزواج حرة وزوج ارتباط. لماذا يوصل الألمنيوم التيار الكهربي بدرجة أفضل من البوتاسيوم؟ البوتاسيوم فلز والألمنيوم فلز، والبوتاسيوم فلز أقوى من الألمنيوم، والمفروض نص قطر البوتاسيوم أكبر من نص قطر الألمنيوم. عشان أنا بمشي في الدورة كده بيقل نص القطر. بس في حاجة تاني بتساهم في حتة التوصيل الكهربي للفلزات، اللي هو مين؟ اللي هو إلكترونات التكافؤ. الألمنيوم عنده 3 إلكترون، عشان هو في المجموعة الثالثة يبقى عنده 3 إلكترون، يعني السحابة الإلكترونية هتبقى قوية. البوتاسيوم عنده إلكترون تكافؤ واحد بس، وبالتالي لما يزيد عدد إلكترونات التكافؤ في الفلز يزيد التوصيل الكهربي. في الجزيء الموضح بالشكل ما عدد أزواج الإلكترونات الحرة في الجزيء. لو أنا جيت عند الأكسجين هتلاقي عنده زوجين حرين هنا. هو عنده 6 إلكترونات، منهم واحد عامل رابطة مع الكربون وواحد تاني عامل رابطة مع الهيدروجين، يبقى عنده زوجين حرين. الكربون أصلا عنده 4 إلكترون عاملين روابط. النيتروجين عشان في المجموعة الخامسة فعنده 5 إلكترون، 3 منهم عاملين روابط مع الاتش، يبقى فيه هنا زوج حر من الإلكترونات على ذرة النيتروجين. يبقى المركب كله على بعضه عنده 3 أزواج حر، ادي زوج على النيتروجين وزوجين على الأكسجين. ما مقدار الزاوية إكس؟ الزاوية إكس دي زاوية مقدار 180 درجة. هو جايبها لي من خلال الشكل 180 درجة. رغم ان الكلام ده 180 درجة دي هو مجاوبها في الكتاب 180 درجة، لكن لو جيت للحقيقة ذرة النيتروجين عندها زوج حر من الإلكترونات، يعني هتضغط على أزواج الارتباط دي، وبالتالي الزاوية دي اللي بين ال H والزاوية اللي بين ال N وال C هتبقى أكبر من 180، لأن الإلكترونات دي أو الروابط دي هتنزل لتحت، هتزاح لأسفل. الزاوية دي هتبقى كام؟ والزاوية دي هتبقى كام؟ الزاوية دي هتبقى تقريبا 107، يعني الزاوية دي المفروض هتبقى أكتر من 180. الشكل المقابل يوضح التوزيع الإلكتروني للعنصرين X و Y. أدي العنصر X عنده غلاف التكافؤ اللي هو الأخير بس فيه إلكترون واحد والعنصر Y عنده غلاف التكافؤ فيه 6 إلكترون. عند تكوين مركب ما الصيغة الكيميائية لهذا المركب؟ طبعا ده ناقص له 2 إلكترون عشان يكمل 8، بس X ما عندوش غير إلكترون واحد، لذلك ذرة من Y ترتبط مع ذرتين من X عشان تاخد من كل واحدة إلكترون عشان يبقى عندها 8. يعني الواي ترتبط ب 2X، عشان كده المركب الصيغة بتاعته X2Y. لماذا لا يمكن تطبيق نظرية تنافر أزواج الإلكترونات الحرة على المركب المتكون؟ أساسا المركب ده أو العنصر ده لا فلز والعنصر ده فلز، يعني المفروض الرابطة هتبقى أيونية
وبالتالي لا تنطبق نظرية تنافر أزواج الإلكترونات لأن المركب أيوني. نظرية تنافر أزواج الإلكترونات الحرة والمرتبطة تنطبق على المركبات التساهمية. في الجزيء الموضح بالشكل المقابل يكون الكربون 3 روابط من النوع سيجما وربطتين من النوع باي. الشكل اهو نكبره شوية. ذرة كربون مرتبطة بذرتين هيدروجين، والروابط بين الكربون والهيدروجين على طول معروف ان هو ايه؟ سيجما. وربطتين مع الاكسجين، والربطتين اللي بيعملهم الكربون معروف، واحدة سيجما وواحدة باي، عشان كده قال لي 3 سيجما وواحدة باي. وضح التوزيع الإلكتروني أو توزيع الإلكترونات في ذرة الكربون المثارة. ذرة الكربون المثارة في أي جزيء يكون داخل فيه الكربون بتبقى كالآتي: 1s فيه 2 إلكترون، 2s فيه 1 إلكترون، 2p اللي هو bx وby وbz، bx by bz، كل أوربيتال فيه 1 إلكترون. ده ذرة الكربون المثارة. طيب وضح توزيعها في الذرة المهجنة. نوع التهجين إيه؟ أنا عندي 3 أنواع، لا إما SB لا إما SB2 لا إما SB3. هو أي نوع من دول؟ طالما ذرة الكربون عاملة 3 روابط سيجما ورابطة باي، نوع التهجين على طول SB2. SB2 يعني خلطنا كام أوربيتال؟ يعني خلطنا 2 أوربيتال من البي وواحدة أوربيتال من الإس، يبقى الاتنين دول مع الواحد ده، يبقى ذرة الكربون المثارة هتبقى 1s المهجنة 2، ويبقى 3 أوربيتالات مهجنين اللي هو SB2 وSB2 وSB2، وكل واحد منهم فيه إلكترون مفرد، و2BZ ما دخلش في التهجين، فضل زي ما هو أوربيتال نقي. المطلوب الثاني: حدد الأوربيتال المستخدم في ذرة الكربون لتكوين الرابطة باي، اللي هو الأوربيتال النقي زي ما أنا قلت، اللي هو 2BZ اللي ما دخلش في التهجين، هو ده اللي بيخش في تكوين الرابطة باي. وشكرا.